ارواحوا معايا صحاباتي نحضروا ابن حريره وهرانيه قوة في البنه والبنه على ضمانتي. قبل ما نشوفوا الوصفة حبيباتي ان شاء الله ديروا لي abonner، ديروا لي j'aime و commentaire شباب كيما نتوما، ورواحوا نشوفوا الوصفة في رحبه. في كيكوطه درت شوية زيت، درت الرقبة تاع الدجاج كانت عندي، وكان عندي morceau تاع غلمي، درت الطوماطيس، درت البصل، درت سنينه تاع الثوم، درت القزبر، درت الملح، الحرور، سكنجبير، الكركب، فلفله حمراء، عود تاع قرفه غير شوية، درت شوية ثاني من النجمة، ودرت راس الحانوت. المهم كي مرقت بالما حامي، كي طابو انا صفيت ما نطحنش. وجدت هنا هاد الفارينه اللي درتها ما خفيفة ما ثقيلة، ودرت لها مغرف تاع خل، هادو وجدتهم كاع بكري. وفي ديك الغرفيه درت كاع هادوك les épices تاع الاولى اللي درتهم، وزدت لهم وحده ماجيكو، وزدت لهم الكروية اللي درت مغرف bombée، زعما درت غاية الاخرين كاع درت مغرف صغيرة، وهذه درت جوج مغارف تاع كروية. هنا كي صفيت وطبخت لي درت هذاك الفارينه تاعي، ودرت ال mélange اللي درته، الدرسه تاع الحريره اللي درتها. هذيك الدرسه كي درتها درت لها شوية من المرقه تاع من la soupe تاع الحريره. هنا راني نخمم نعاود لكم ال vocal، عاود قلت نكمله كيما راهو صاي parce que راني غنخلط l'essentiel. كي رميتهم في زوج زدت كمشه تاع شوربة. هي normalement تزيدو زوج تاني زوج مغارف كبار تاع الشيشة اللي تكونوا مشلينها ومصفينها، انا ما كانتش عندي درت الشوربة. ولا كان même لو كان يا درا قلت لكم même لو كان عندي الشوربة الشيشة نزيد الشوربة. مع السلامة.